السلام عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم عندي من جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بما اننا في موسم الشتاء والبرد، غادي نوجد معكم واحد الوصفه اللي كتجي زوينه ومفيده وكتقوي المناعه وكتنفعنا وكتنفع وليداتنا هكا في موسم البرد. غادي نوجد معكم الشريحه بالزيت البلديه. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو في المقادير: عندي الزيت البلدية والشريحة والثومة. والشريحة نتوما على حسب الكمية اللي بغيتو توجدوها. انا هنايا تقريبا ما كملاش كيلو، تقريبا نص كيلو وشي حاجة. المهم نتوما كتحكموا في الكمية اللي بغيتو. كناخد الشريحة ديالي، كنحيد ليها داك الراس، داك العود اللي كيكون فيها، داك الراس ديالها كنقيها مزيان من جوج جوايه. ومن بعد كنغسلوها مزيان، كنحيدو منها داك التراب اللي كيكون فيها وكنقيوها مزيان وصافي. كنديرها في الكسكاس. راني درت الماء كيطيب باش نفورها ان شاء الله. وصافي كنقيها ونديرها في الكسكاس. ومن بعد كندير عليها ديك الثومه وكنديرهم يتفوروا واحد 15 دقيقه تقريبا. دغيا دغيا كتفور لينا دغيا، ما كتشدش لينا شي وقت. صافي انا نقيتها وغسلتها مزيان، حيت منها داك التراب. وغنزيد عليها ديك الثومه وغنديرها في الكسكاس ديالي كما قلت لكم، ونخليها حتى كتفور مزيان. وصافي انا درتها في الكسكاس ديالي ونخليها حتى كتفور مزيان. انا بعض الخطرات راه كنخليها غير هكا، كنديرها في القرعه وكندير ليها الزيت. وبعض الخطرات كنطحنها مره كل مره وكيفاش كنديرها. وهاد الخطره غنطحنها مزيان بزاف في الطحانه وكندير ليها الزيت. انا بعد ما فورت ديك الشريحه ديالي والثومه، صافي راه دغيا دغيا كتوجد لينا، ما كتشدش شي وقت بزاف. صافي كنخليها غير واحد شويه تبرد ليا شويه باش نديرها في الهاشوار ديالي ونطحنها. وكندير ليها الزيت غير شويه بشويه حتى كنحصل على داك الخليط اللي بغيت انايا. نطحنوها مزيان مزيان مزيان. والزيت كيكون على حسب عينكم ميزانكم، على حسب الشريحه اللي درتو نتوما. شوفوا نتوما الزيت اللي غيكفيكم. وصافي انا غناخذ الهشوار ديالي ندير فيه الشريحه ديالي والثومه هكا ونطحنهم. هاد الوصفه كتجي رائعه وزوينه وبنينه، وحتى بهاد الطريقه الا طحنتوها مزيان كتجي رائعه، كتجي بحال شي كونفيتور ولا كتجي زوينه. يمكن لكم تدهنوا بها الخبز، كتجي غزاله ورائعه. وراكم عارفين المنافع ديال الشريحه والزيت، تبارك الله ما شاء الله، راه منافعها كثيره وحتى كتقوي المناعه ديالنا. وملي كنوجدوا هاد الوصفه كناخذوا فيها معلقه بالليل هكا، وفي الصباح بكري عاوتاني كتجي زوينه وبنينه وكتنفع الصحه ديالنا. وانا كنطحن فيها شويه بشويه وكنزيد الزيت شويه بشويه. هاد الوصفه انا ديما كنديرها في وقت البرد، وديما ما عمرني درتها هكا فيديو. قلت لي مالا نشاركها معكم حتى نتوما، كاين اللي غيستافد معنا وكاين اللي عارف هاد الوصفه اصلا، وقلت غير نشاركها معكم باش الكل يستافد. وكنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها حتى نتوما في ديوركم لوليداتكم. دابا في وقت البرد راه الوليدات الصغار، خصوصا الوليدات الصغار، كيضربهم البرد مزيان حيت كيسخنوا هكا ومن بعد كيحيدوا حويجاتهم وكيضربهم البرد. وهاد الوصفه زوينه احسن من الدوايات ديال الفرماسيان. وصافي كما قلت لكم كنطحن غير شويه بشويه. والزيت عيني ميزاني، ما نزيدش الزيت كامله في الخطره الاولى، كنزيد غير شويه بشويه حتى كتجانس ليا العناصر كاملين وكنحصل على داك الخليط اللي بغيت انايا. نتوما اللي كتحكموا في كيفاش كتبغيوها، واش طحنوها مزيان ولا غير شويه، وعلى حسب نتوما كيفاش بغيتوها. انا بعض الخطرات كما قلت لكم كنخليها غير هكا قصينه، بعد ما كنفورها كنخليها في قرعه وكنخوي عليها الزيت. انا بعد ما طحنتها هو الشكل ديالها كيفاش كتجي الشريحه ديالنا. كما قلت لكم كتجي بحال شي كونفيتور، كتجي زوينه وبنينه. وصدقوني جربوها حتى نتوما في ديوركم لوليداتكم ان شاء الله.
وكنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. انا هنا القرعه راني خديتها وعقمتها مزيان وصافي. دابا غناخد هاد الشريحه ديالي ونديرها في القرعه. هذا هو الشكل ديالها، كتجي رائعه، كتجي واحد المعجون زوين وبنين وشهوه منه. وصافي هذه هي الطريقه ديالنا ديال الوصفه ديالنا، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها في ديوركم لوليداتكم ان شاء الله. وشكرا لكم كاملين على المتابعه ديالكم، والى اللقاء الى فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.